ولك تقبري عظامي، لك تكفني. لك حاج بقى. لك شو حاج بقى؟ لك ايه دخيل ربك، لك امتى بدي يا عينك يا عيني يا مجنون. تعا تعا حبيبي، خذ لك 10000 انزل اشتري. ما بدك تشتري؟ شو بدك لكن انت بخش القلب حبيبي يا عيب الشوم عليك. حبيبي زلة لسان الله وكيلك، انت بتعرفي نحن كشعوب عربية لساننا بنقط عسل، الزنار وتحته ما بنعرفه. بدي PlayStation. PlayStation؟ ضل انت ما سرقتني بالعين. شو قصدك؟ نحن حرامية؟ اعوذ بالله، زلة لساني يا عمري، انا ما قصدي شيء، قصدي انه انت سرقتي لي قلبي، انا ما قصدي انه سرقتوني باشياء ثانية، اشياء ثانية ما قصدي. المرة الجاية حبيبي بجيب لك احلى PlayStation، قوم فوت. يا حبيبي قوم فوت. يا عمري قوم فوت. يا حبيبي الله يجبر بخاطرك، الله يخلي لك ثغرتك الهي، بكره بتكبر وبتصير قدي عمرك 35 سنة وبتعرف شو انا هلا حاسس. قوم فوت يا عمري، الله يجبر بخاطرك، فوت يلا على ابوك. يا مجنون.